هاد الايام غا اللي ناض يقول لك ضربوني بالعين، هو الحاجة الوحيدة اللي كيكسب هي صحيحته. ميسي 20 عام ويحرث في التيرانات ويشري في القصوره وما قالهاش ضربوني بالعين. حيدا حوايج خوك بعدا. اي العين علينا حق، ولكن واحد في راس مالو شورت وصندالات الصباع وتريكو ما معنيش بهذا الموضوع د العين. ها اللي زبالها في شي حاجة يقول لك ضربوني بالعين. حقا ولدي ضربوه بالعين ما خداش الباك. ولدك الشريفة راحت الاجوبة ديال الفلسفة في امتحان ديال ال maths. العين غتخلي الاطباء والمخترعين والنجوم، وغتضرب لك تي ولدك باقي كيبول في الفراش. واش في راسكم بعدا باللي العين راه غديا التهمة، غزبلوها ولصقوها في العين. وحده ولدها ما مراجع ما حفظ تزفته وسقط في الباك، نايضه كتبخر ليه وفلوس البخور خلصي بهم السوايع بغى شي ولدك ينجح. سبحان الله، هاد العين كضربها المغاربة. انا كنتخيل دابا غاكو ما كانش هاد العين مسكينه كنلصقوا فيها مصائبنا، اش غنديروا؟ كره ملصقينا في شي عضو اخر، كره النيف مسكين دين ذنوبه، كره الشعر ما قلناهش. يبان لك واحد سقط في ال permis يقول لك اودي ضربونا بالصبع. واحد ساكن في مدينة فيها شارع واحد ما مطفروش في قرايته ومسخوط مع والديه وتيقول لك ما عتمال هاد الحياة معايا. واقيلا ضربوني بالعين. انوض المسخوط راه دعاوي امك هادوك. والعين مسكينه دايرة عين ميكا ومخلياكم كتلصقوا فيها الكوارث ديالكم. هذه مالتي ضربوها بالعين.